البنات، واش راكم بخير؟ ان شاء الله اليوم يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. بون حبيت برك اليوم نديرو واحد الفيديو تاع كومون انتروتونير لي مان، العنايه باليدين. كلكو فوا حنايا نعتنيو بالوجه ونعتنيو يعني بالكور نتاعنا بشعرنا، مي كاينه حاجه اللي نساوها بزاف وكاع كيما رانا نساوها هي اليدين. وما تنساوش اليدين هو سي لو ميغوار، هي المرايه تاع المراه. المرايه تاع المراه هما يديها. باسكو شوفوا ديجا انا كاني نهضر بلي جاست جو بارل افيك لي مان، نمدو نحطو نجيبو. يدينا يخدموا اكثر من وجهنا. فوالا الوجه نقدروا اون كاموفل شويه تاع الماكياج وخلاص، بصح اليدين هما اللي نخدموا بهم اكثر واكثر. دونك اليوم حبيت ندير لكم اون فيديو سبيسيالمون كيفاش نعتنيو باليد غير في داركم. تقعدوا في داركم بلا ما تروحوا عند لي انستيتوت دو بوتي، بلا ما تروحوا عند صحاب لا مانيكور اي لا بيديكور اي تو سكي سونسوي وتخسروا في دراهمكم. غير في داركم تقدروا ديروا اون بوتي ليديكم امبيكابل امبيكابل. شوفوا حنا بكري كانوا موالينا كاع كانوا بواحد الوقت كانوا عندنا دي كاتالوج، يجيو هذوك لي كاتالوج تاع فام دوجوردي ان روبي تو سا، كانوا يديروا دي برودوي دونك هذوك لي برودوي كانوا يبيعوهم سور لي كاتالوج. دونك على كلشي يتباع سور انترنت. الوغ حنايا نشفانا يا خالتي ويماك الله يرحمهم على لاج دو 80 ans كامل كانوا يديروا دي كوموند سور سي ريفيو ويجيو لنا الفاكتور حتى للدار. مي بون اليوم سي اوتر شوز، كل حاجه متوفره عندنا. دونك لا بروميير دي شوز واش يلزم لكم بور انتروتونير فو مان اي فو زونغل. شوفوا افيك لاج نوريكم حنايا، شوفوا مع لاج وكامل مع الوقت والماء وهذوك لي برودوي شيميك نستعملوهم باش نغسلوا المواعن والارض تو سكي سونسوي. سورتو دوكا رانا نديرو هذاك بون يدين وكاع، سورتو دوكا رانا نديرو هذاك لو جيل هيدرو الكوليك. دونك ما تنساوش يخسر اليدين. دونك فوالا ننساوهم دا. واللي عنده يديه اللي عندها يديها هكذا افيك لاج افيك لو طون ما يلزمش تحشم بهم، هذيك راه تحشمي بهم. او كونترير il faut les entretenir. bon pour les entretenir on commence par quoi؟ واش يلزم لكم؟ يلزم لكم شويه ما، يلزم لكم اون صابونيت، يلزم لكم القارص، يلزم لكم ان ديسولفون، يلزم لكم هذا لو كوطون ديماكيون، يلزم لكم الزيت. دونك نتوما واش عندكم؟ دونك كاين هذه سي لويل دارغون، وكاين هذه زيت اللوز. و بيان تنجموا تستعملوا زيت اللوز او زيت الخروه سجل لويل دو ريسان. اي وعندكم اون كريم هكذا، اون كريم بور لي مان. والله العظيم سا دوموند ريان دو تو. ويلزم لكم اون ليم بور ليمي لي زونغل، دو بريفيرونس لو كان تصيبوا هذوك تاع اللوح افضل من هادو. ويلزم لكم هذه بوغ هذه فوالا سيت بوتيت بانس هذه باش تنحيو لي. دوك نوريكم كيفاش. فوالا دونك هادو اللي يلزمنا. وكي تحبي تخرجي ولا حاجه بيان سور يكون عندك لو فيرني تاعك. كلكو فوا تجينا خرجه هكذاك فيت في كاع ما نعرفوش كيفاش نديرو نيتوا. كلكو فوا نيتوا ميم با، واحد يخرج غير هكذاك يدير طفطف ويخرج. دونك اون فا كومونسي دابور بار لي زونغل. عندك صابون هذا بور نيتوايي لي زونغل، تجيبو ان مورسو د صابون ديريه داخل الماء هكذا يشمخ. كي ديريه داخل الماء كيس كيفو فير، شوفي خليه يشمخ لك شويه يكون مشمخ. تجيبيه حطيه هكذا قدامك لي زونغل تاعك باش يتنقاو من الداخل اون غرات، يعني تخبشي داخل الصابون. فوالا تخبشي الصابون يدخل لك كاع هكذا داخل ضفرتي. فوالا ها كيفاش تخبشي بيان كوم يفو الصابون تاعك. هكذايا الصابون يدخل كاع داخل لي زونغل. فوالا هنايا سا سي بور نيتوايي لي زونغل باش تنطفي لي زونغل تاعك. بعد شلديهم
ويتنظفوا لك. فوالا يتنظفوا لك غير بالصابون. شوف تجيبي العجين تاعك تنقي كاع الصابون ولا لي الاخر واش راه لداخل. شوف انا جي با لي ميزون ريان دو تو خليتهم بالعادي باش نوريكم. فوالا فو نيتوايي كاع لي زونغ. هما لي زونغ ils sont bien nettoyés. Voilà. تمسحوهم بيان. فوالا هكذايا. ومن بعد تحكمي قارص الغوش ديري قارص. شوف انايا جي با ليمي خليتهم بالعاني باش نوريلكم. دونك ديري كيف ديري يدك هكذا دخل القارص. فوالا وتحكي لي زونغ تاعك باش يبيضوا لك من الداخل. حاجه ما تطلبش الوقت. يفو بيان غراتي. شوف القارص هذايا عنده واحد الفوائد. لا بوتي سي انكرويابل. فوالا دونك شوفوا كيفاه يتنقاو. فوالا و لو مورسو لي يقعد لكم ومن بعد نوريلكم. على هنايا رانا في ليطاب تاع لي زونغ. فوالا ما تغسليهمش باش نفهموا ديريهمش الماء. ومن بعد تمسحيهم هكذا. مسحي لي زونغ تاعك بيان. فوالا تمسحيهم. تجيبي باسكو تكون ديجا مشمخين دونك مرات هادو شوفوا هادو لي نوضو هكذا هنايا هادو كيفو لي زونفي تنحيهم. تجيبي اون بانس كيما هادي راهم يتباعوا هاد لي بانس هادو في فارماسي ولا. فوالا اي اون كوب. فوالا سي صعيب عليا انا شويه باسكو هادي لا مين غوش لا مين droite. وتنحي هاد لي هادو كامل هادو لي نوضو من هنايا في لو بو دو لونغ هنايا في لي كوتي هذا تنحيهم بهادي. تجيبي طون ديسولفون. عندك ديسولفون تاعك تجيبي تنحي كامل داك اللي كاش ما عندك داك الفيرني ولا. تنحي كامل الفيرني تاعك. لي زونغ تاعك. فوالا نقينا دركا لي زونغ. وفوايي سي با لا بين تروحوا عند صحاب لا بيديكور. شوفوا كيفاش القارص يبدا يبيض فيهم. شفتو كيفاه يوليو بلون من القارص. بعد تحكمي لا لي تاعك اي فو كومونسي ا ليمي. انا نوريكم غير هكذاك vite fait parce que je suis pas dans un salon de beauté. On a la ligne تاعي شويه. Voilà, vous limez bien, très bien dans le taco. Le contour, pas le contour. بعد ما les ongles chauffots يبيض بالقارص. ils ont été nettoyés. تجيبوا هكذا كيما هذا وديروا فيه الزيت ومن بعد نتوما خيروا سواء زيت
زيت اللوز soit زيت الخروع soit زيت il faut éviter pas que زيت الزيتون هي de préférence l'huile de ricin voilà ديري هكذا شويه soit تدفيها soit تحطيها اي وديري صبعتك لداخل هكذا ديري لي زونغل تاعك شوف خلي لي زونغل تاعك هكذا هادو كدير الزيت هكذا باش ما يتكسرولكش لي زونغل تاعك يعني هذا كاع افون دو ميتر لو فيرني افون دو شوف هكذايا ديري الزيت كاع هكذا في هذه دو بريفيرونس تسخنوها اي اون ترومب لي مان هكذا فو ترومبي لي دوا لي زونغل تاعكم هكذا تخليهم واحد 5 minutes à peu près. Une fois qu'ils ont été trempés, parce que هنايا ما نقدرش نبقى 10 دقائق ولا دونك une fois qu'ils ont été trempés تجيبي هكذا وتمسحيهم. شوفي il devient عندنا des ongles bien brillants prêts à l'emploi surtout العراس وكاع بزاف الناس ما يعتنيوش النساء ما يعتنيوش بزاف لي زونغل تاعهم سورتو كي يروحوا للعراس يعني الحفاف على اليماش والباقي يخليوه فوالا ومن بعد دركا ندورو اليدين باش نكملو لي زونغل دونك اليدين القارص هذاك اللي استعملتيه حكي به يديك لابو تاع اليدين باش يتنحى باش ما عندك هذاك الاخر تاع واش خدمنا في النهار تاع الماء تاع فوالا حكي بيان القارص باسكو راهم يتباعوا لي كريم تاع القارص مي اتونسيون هذاك ماشي مخدومين بالقارص هذوك يديروا جوست هذاك كومون دي ما يديروش بيان سور سي با كافيك دو سيترون ما تنساوش القارص راه غالي وما ما يديروش في لي كريم سي با بوسيبل يديروا هذاك le zeste, c'est pas le zeste. J'ai oublié. يديروا هذاك لو بارفان دو سيترون داخل لي كريم مي هما سي با في هذاك دو سيترون سي با بوسيبل دونك فوالا تحكي سورتو هنايا كامل فوالا هاكي عطينيتي بيديك في الدار صون بلا ما تروحي نول بار فوالا ومن بعد اون كومونس ا ماسي تبداي غير بالعقل تدلكي هكاك في يديك كي تشوفي هكا حتلبسي لي كون فوالا طلعي كاع منا تبداي منا هكذا حتى تطلعي كاع هكذا الفوق فوالا توجور منا لهاك راكي تدلكي غير بعقل في يديك و يا با داج ديري هكذا كي تشوفي راكي تلبسي في لو كون شوفوا راكم راح نديرو ان كون فوالا هكذا تدلكي يديك غير بالعقل يعني يا با داج بوغ سوكوبي دو سي مان وهما الصح فوالا لازم دايما لو ماساج تو لي ماتان واحد تكملي شغلك وكاع فوالا تبقاي هكذا واحد 10 مينوت وكاين اوسي اون جيمناستيك اللي نديروها لليدين دونك تحلي هكذا تولي واحد ابوبخي ديريها تو 5 مينوت ابوبخي ديري هكذا وهكذا تحلي وتغلقي هكذا باش ديري لا جيم تاع يديك فوالا بليزيوغ فوا واحد 5 مينوت ولا بون اون ا نيتوايي لي مان Donc, après avoir nettoyé les mains, les ongles, voilà,
تستعملي اون كريم بور لي ما. هذه نورمالمون سي اوبليغاتوار، لازم دائما تكون عندك اون كريم بور لي ما. ديري هاد لا كريم هكذا، ديري كريم بور لي ما بور ادوسير، باش ادوسير بور ادوسير لي ما. Voilà, donc l'entretien des mains, des ongles. Donc dans le cas, on va poser notre vernis. La pose du vernis, des astuces. Quand on pose le vernis, لازم هنا وهنا تخليوها vide. علاش تخليوها vide؟ باش يبان لكم l'ongle طويل بلا ما تروحوا ديروا هذوك لي زونغل artificiels. Donc voilà. دونك هنا هاد لي دو كوتي هادو هنا وهنا لازم vous les laisser vide. ما يلزمش ديروا كاع لو فيرني هكذا في كاع في لونغل تاعكم. il faut faire très attention باش ما ça dépasse pas، باش ما يلحقكمش لابو تاعكم. Moi j'ai pas des ongles parfaits, mais voilà. وهادو شوفوا. Soit, c'est à vous de choisir le maquillage des ongles les يعجبكم. كاين هذوك ما يديروا en blanc، les يديروا en transparent. C'est à vous de choisir. Donc voilà, j'ai fini la première. J'ai fait peut-être la première couche. Ça, attention les filles, il y a une deuxième couche dans le vernis. Jamais dire une seule fois, parce que le con dire une seule fois, il baigne l'ongle, il baigne la peau à l'ongle. Donc vous recommencez تعاودوا une deuxième couche باش يجيكم la couleur شابه. J'ai choisi cette couleur. بعد نتوما شوفوا هنا لا كولور تاع هذه وتاع هذه شكون ماشي كيف. هنا il est clair parce que درت له la première couche, c'est pour ça راه يبان لك شوط بلون من تحت. Et on continue. Voilà. وما كي تكونوا ديروا فيه ما تبقاوش تزغدوا كاع باسكو على بالكم يطاش على بو تاعكم. Donc ici, voilà, je mets une deuxième couche. Voilà, et j'ai fini l'ongle. J'ai fini. Je fais j'ai pas mis des taches, mais des taches, voilà. Attaché la bouteille. Oh, la phase finale, l'entretien des mains, la beauté des mains, le maquillage des mains et des ongles. Voilà, il y a la phase finale. Je trouve qu'il fait canon, ou je trouve qu'il fait ولاو. Bon, voilà, il y a la vidéo d'Alio. On تلاقاو ان شاء الله d'autres vidéos de make-up. وان شاء الله يعجبكم. وإلا عجبتكم vous mettez un like et vous abonnez à la chaîne. نقول لكم بقى على خير وان شاء الله تنجحوا في هاد les étapes اللي درتهم تاع اليدين. Je vous embrasse très très fort. نبوسكم يا البنات ونقول لكم بقى على خير. خليتكم في امان الله.